السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو کیسے ہیں آپ لوگ؟ میں امید کرتا ہوں آپ لوگ بہت اچھے سے ہوں گے اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالی آپ کو ہزاروں خوشیوں سے مالا مال فرمائے۔ آپ کو سب سے پہلے جمعہ کے دن کی مبارکباد پیش کرتے ہیں، کیونکہ جمعہ کا دن ایک ایسا دن ہوتا ہے اگر آپ جمعہ کے دن جو بھی حاجت اللہ کی بارگاہ میں رکھیں اور گڑ گڑا کر کے دعا کریں، رب قدیر جمعہ کے دن کی برکت سے آپ کی تمام حاجتیں، تمام دعائیں اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جاتی ہیں۔ آپ تمامی حضرات سے میری گزارش ہے کہ آپ جمعہ کے دن ایک سورہ مبارکہ ہے، آپ اس کو کثرت سے سن لیا کریں۔ اس سورہ مبارکہ کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، اگر آپ لوگ جمعہ کے دن اس سورہ مبارکہ کو صرف 3 بار سن لیتے ہیں، اور سننے کا طریقہ یہ ہے، آپ لوگوں کو چاہیے کہ باوضو ہو کر کے، دونوں زانوں ہو کر کے بیٹھے، کعبے کی طرح منہ کر کے، آپ اللہ کی بارگاہ میں لو لگا کر کے سچائی کے ساتھ، یقین کامل کے ساتھ اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھنے کے بعد آپ صرف 3 بار اس سورہ مبارکہ کو سن لیں۔ اگر پڑھنا نہیں جانتے ہیں، آپ کے لیے پورا موقع ہے۔ آپ یہ نہ سوچیں کہ یہ ویڈیو دیکھنا اب ہمارے لیے بہت مشکل ہے، یہ تو آپ کے لیے بہت ہی آسان بن چکا ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کو یہ چاہیے کہ جمعہ کے دن آپ اونلی 3 مرتبہ اس سورہ مبارکہ کو، سورہ کہف کو صرف دل لگا کر سن لیجئے، اور اس سورہ مبارکہ کو سنتے سنتے آپ جو بھی حاجت، جو بھی مقصد اپنے دماغ میں رکھیں، انشاءاللہ تبارک و تعالی وہ مقصد آپ کا ضرور پورا ہوگا، کیونکہ جمعہ کے دن اللہ رب العزت کی طرف سے بندوں کو انعامات ملا کرتے ہیں، رب کی رحمت برستی ہے، رب کی رحمتوں کی بارشیں ہوا کرتی ہیں۔ اگر آپ اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھنے کے ساتھ ساتھ اگر آپ سورہ کہف کی تلاوت سن لیتے ہیں، سورہ کہف کے بارے میں میرے اور آپ کے نبی نے ارشاد فرمایا ہے، اگر جو بندہ سورہ کہف کو جمعہ کے دن سن لیتا ہے یا پڑھ لیتا ہے تو اللہ پاک اس کی قبر کو روشن کر دیتا ہے، اس کے رزق کی تنگی کو دور کر دیتا ہے، اس کے مال و دولت میں برکت ہوا کرتی ہے، اس کے کام کاج میں، کاروبار میں بے شمار برکتوں کی بارشیں ہوا کرتی ہیں، وہ دشمن کی نگاہ سے بچ جاتا ہے، دشمن کے تمام ہتھ کنڈوں سے محفوظ ہوتا ہے، تمام طرح کی آفات و بلایات سے، چاہے جسمانی بیماری ہو، انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ سورہ کہف کو سننے سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کامیاب ہو جائیں گے اور آپ کی تمام دعائیں قبول ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میرا فلاں کام میری مرضی کے مطابق ہو جائے، انشاءاللہ آپ جمعہ کے دن سورہ کہف کو صرف سن کر دیکھیں۔ جو انسان اس سورہ مبارکہ کو صرف دل لگا کر سن لیتا ہے تو اللہ پاک سننے ہی کی برکت سے، اللہ کے فضل سے اس سننے والے کی تمام حاجتیں پوری ہو جاتی ہیں، کام کاج، مکان، دکان، کاروبار میں بے شمار خیر و برکت ہوتی ہے۔ تو دوستو آپ لوگوں کو چاہیے انہی تمام فضیلتوں کے ساتھ ہم سورہ کہف کی تلاوت آپ کو ضرور سنائیں گے۔ آپ کا کام ہے دل لگا کر اس سورہ مبارکہ کو سننا۔ آئیے اب سن لیجئے سورہ کہف کی تلاوت۔ اس سے پہلے میں آپ سے گزارش کرتا ہوں، اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں، آپ کا اپنا پیارا چینل ٹی ایس ورلڈ، اسے دل سے سبسکرائب کر لیں اور اس ویڈیو کو لائک کریں، اور اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر تمام لوگوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کریں۔ اب سن لیجئے سورہ کہف کی تلاوت۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم
إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما علينا سعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحسى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه آلهة لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليه بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموه وما يعبدون إلا الله فأبوا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيكالا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوسيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم لتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعد يوم قالوا ربكم عالم بما لبثتم فبعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدكم في ملتكم ولا تفلحوا إذا أبدا وكذلك عاثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرا فقالوا بنوا عليهم بنيانا ربهم عالم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي عالم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولا تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أسابر من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لا أجدن خيرا منها منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره وكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح سعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلا تستطيع له طلبا. أحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق هو خير ثواب وخير نقبا. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء
من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح حشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عددا. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغ مجمع بينهما نسي حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه الآتين غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نسبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنساني إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغي فارتد على آثارهما قصصا. فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا. قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا. قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا عاصي لك أمرا. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. فانطلق حتى إذا ركب في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. قال ألم أقل إنك لا تستطيع معي صبرا. قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. فانطلقا حتى إذا لقي غلاما فقتله قال قتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. قال ألم أقل لك إنك لا تستطيع معي صبرا. قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا. فأراد ربك أن يبلغ أشدهما ويستخرج كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمية وجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا.
قال ما مكني فيه ربي خير وفاعلوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني يفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يذروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا وتركنا بعدهم يومئذ يموج في بعد ونفخ بالصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله العظيم.